سلام زخبركم تخطاتلتي مدام معذر كما يتقنيو مدام معذر دحري نوح زبلا ناي عرفت جزي داغماي تمليساتكم على بوغنكم دما تصبق ناي كراماتن عرفتن جزي تحلفوختلو تسفا نقبر نلومي كندسسو مريتنا زلنا رأستنبار بزعبا artificial intelligence ويدما سب صرحو بالحيو إذا عاود زي حدا خفال ناي كمبيوتر ساينس ويدما ناي كمبيوتر سنفلتات كوينو بعد ما عنتون معلون إن عبي زخيت زلو حدا خطون بقلطف إن معبلو زخدو زلو عودتاتيو أجدا سنتور إنا دما بزعبا زر استي نخدم ميايت حانتي ساينساويت من إسينا نلومي عدي منازلنا جزي خيبل عكو نابتي ملوء تحستو خساقا جروكمي كسع موداتا مسانا ختصنحو إنا تلابهو سناي مكتتال سلام زخبركم تخطاتلتي مدبنا كما يتقنيو نلوم عنتي كمزي تريقوا زلهم حانتي فليتي قاشاينا عدي منازلنا منالبات بزحات كاباهم تفلتوا تخونيهم أبستفل عليه معكنات زينا منالبات تريقهم ما ويسمعكم تخونيهم دكتور تمنيت قبرو يا مسانا زلا دكتور تمنيت قبرو كإلا ناي عودي كمبيوتر ساينتيست يا بفلاي دما ناي AI مالت artificial intelligence ويتي سبصرحو بالهي أبو بزح متنعتات زجبرتن جناهم بهجي تجبر زلاء تلاويت مخا جنا بزح سرحات تكايد لا بستفل عليو عبيتي تكالات كان بعال مايكروسوفت أبل جوجل دسرحت تلاويت سبع مستزلوات عك إجزي بزح سرحات فقادن يا خوينا مسانا نزي انترفيو خد جبر بممزة بشم تغطاتلتي بشم تلفزيون إريسات كمس جنا يدلين قاعد حنمت أخي تمنيت نقعد عن صناحكم حنمت أخي سلازي لو ما عنتي بفلاي عودي AI artificial intelligence كم أول مسؤول تحازو تكنولوجي بحفشة إنا خنزارب كم أول ناتكي تمكرو عودتي أبصراحة بتمرتي ندابلنا كن كيدينا مالتيو نمجم مارجن من البات كمي قلا أورح مودات أنا إذا حلف عمتي مثلني أبوزح معكنات زينة شمكي تمني تقبرو يدقاقم نيرو أقلبونا يبوزحات سيهب كنيركي أزارابي قدايون تفتيرو نيرو مانيا يلبوزح سب أب جوجل كيدوها سيرش قبر نيرو مانيا أنا نبعلي نمجمر تاقفي تمنيت شمكي زفلت كوشعيو بزعبها ونكبل كنب بجميرة مالتي حجي نخلهم زكاتاتلو نازلو بساتلايت هونو بيوتيوب نخفلت أخي مانيا دكتور تمنيت مانيا أبي تولي دعابيا بس نفسخي بعلخي كتلالينا نالبات أنا كي قدلالكي دكتور تمنيت مالت قوال قبرون عزيبنيا أنا زعبا خد تولدكو أب عدي سابا تولي دعابي سقاب 15 عمت يا بنيرة دحاري دحريو نقرب جزين حدا عمت سخونا بأيرلاند كيدا دحريو أب أمريكا مزي مالتيو أتي كلتا 3 عمت أب هاي سكول أب أمريكا كلتا عمت دراجير أب أمريكا دحريو بقى أبزيت يعني حمالتيو أب أديس أبابا كلت كلخو مجمرة سقابة 15 عمت هيقالا تقرينيا تريني رز الزارب مش عود صوري تقرينيا رز الزارب كالك وانقوا أسلا زي فلت نبركو دحارة بيت مرتي مساعتخو أم حارنيا تماهرة دحريو إنجزينيا تماهرة مالتيو شعو دحريو ناي عمت شي تقرينيا تفلت كيو كلون دك أنا قلنا مس دك حاوبوي دك أكوي قاله كنا زارب كلنا هذا جزء نتم حرنياك آلات كم تقرنياك جرنا لويت أيوهم ونقبر هذا جزء نتناي تقرنياك آلات فم حرنياك جرنا كلا إلنا قلا حدش قام قافت إلنا نزارب anyways أب أجسوا كله أبوي electrical engineering نيرو نا electrical engineering نيرو مو زتنعه دحريو أحواتي كمان كلتا أحوات عدواني الساعتين كماني كم أنيرا نازني أنا بزوحة حسب كلون تي كتصنع زروني لا بزوحة حسب كلون نيرا مكنياتهم أب بيت مرتكال لخو مات ساينس دالا يزفتو سابجكت يونيرو مو تمرت مسود أكو أب أمريكا مسمات أخو مالتي أب كوليج يونيفرسيتي قال كأتو كلخو أنا كمان electrical engineering كتصنع إلى حاسبة مالتي شعو جميريو جن تشعو زنبرني سبيشالتينا تحجز قبرو زالخو قرب استفل عليه عب يونيفرسيتي مساعته analog circuit design بهاد سبيشالتي نيروني مالت هاردوير جيز قبرو مبزحتو ناي هاردوير نقرا يكونن
ሃርድዌር ብትግርኛ እንታይ ይኹን ዝበሃል ኣይፈልጥን እየ ልክዕ ቃል የብላን ክንፈጥረሉ ኣለና ዝታት እዚ ከምዚ ናይ ቴክኒካል ዲክሽነሪ ነገር ክንገብር ኣለና መስለኒ እዚ ናይ ቴክኒካል ቃላት ካብ እንግሊዝኛ ናብ ትግርኛ ንምልዋጥ ንምትርጓም ግን ሽዑ ከምዚ ናይ ኣናሎግ ሰርኪዩት ዲዛይን ዝበሃል ትምህርቲ ነይረ ተማሂረ ስፔሻሊቲ ድሕሪኡ ኣብ ኣፕል ስራሕ ጀሚረ ማለት እዩ ኣብ ኣፕል ከማን ክሰርሕ ከለኹ ብኡ ነይረ ስራሕ ጀሚረ ድሕሪኡ እንደገና ቤት ትምህርቲ ተመሊሰ ኣብቲ ማስተርስ ክገብር ኣብ ቤት ትምህርቲ ኣብ ስታንፎርድ ተማሂረ ነይረ ኩሉ ዲግሪ ኣብ ወዲእዮ ድሕሪኡ ካብ ኣፕል ናብ ስታንፎርድ ተመሊሰ ከምቲ ቅድም ዝነበረኒ ብሃርድዌር ብኣናሎግ ሰርኪዩት ዲዛይን ነይረ ተማሂረ ድሕሪኡ ቁሩብ ናብ ካልእ እቲ ኢንትረስቴ ናብ ካልእ ወገን እንዳኸደ ክኸይድ ጀሚሩ ሕጂ ምሳሌ እቲ ሃርድዌር ከጽንዕ ከለኹ ሲግናል ፕሮሰሲንግ ዝበሃል ነገር ከኣሎ እንድዒ ብትግርኛ እንታይ ከም ዝበሃል ከምዚ እሱ ቁሩብ ከም ናይ ናብ በዓል ማቴማቲክስ ዝኸይድ ዓይነት ክስታዮ ስፔሻሊቲ እዩ ድሓር ሲግናል ፕሮሰሲንግ ዝበሃል ጀሚረ ድሕሪኡ ናይ ኣብቲ ኤአይ ኣርቲፊሻል ኢንተሊጀንስ ትብልዮ ከምኡ ስኢለ ኣብ ዝተፈላለየ ነገራት እንዳረኣኹ ሓደ ኣብኡ በፂሐ ማለት እዩ ድሓር እቲ ኤአይ ምስ ጀመርክዎ ብኡ ቀፂለ ብኡ ፒኤችዲ ገይረ ፒኤችዲ ክገብር ከለኹ ኣነ ኣብ ማእከል ኣይፈተኽዎ ነይረ በቃ ብጣዕሚ ንበይነይ ኮይነ ካልኦት ኣንስትዮ ትርኢ ነርኪ ካልኦት ኣፍሪካውያን ወይ ጸለምቲ ዝበሃሉ ኣይነበሩ ኣብ ማእከል ንዑ ገዲፈ ዝኾነ ስታርትኣፕ ካምፓኒ ንእሽተይ ካምፓኒ ሰሪሐ ድሓር ንዑ ገዲፈ ተመሊሰ ፒኤችዲ ወዲእ እዩ ብጣዕሚ ጽቡቕ ስለዚ ብናይ ኣቦኹ ጽልዋ እዩ ኣብቲ ናይ ኤሌክትሪካል ኢንጂነር ወይ ምህንድስና ኣቲኺ ወይስ ዝምባለ እውን ነይሩኪ እዩ ኣብቲ ማለት ናትከ ኣነ ናይ ምህንድስና ነገር ብዛዕባኡ ብዙሕ ኣይፈልጥን ነይረ ምክንያቱም ኣብ ቤት ትምህርቲ ክትኮኒ ከለኺ ኣይንመሃሮን ኢና ስጋብ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ንኣቱ ግን ፊዚክስ እና ማትስ እና ሳይንስ ዝፈቱ ነይረ ኣነ ከዓነ ልዑ ዝፈትዉ ሰባት ኣብ ምህንድስና ከም ዝኣትዉ ፈልጥ ነይረ እሞ ብኡ ቢለ ናብ ምህንድስና ኣትየ ኤሌክትሪካል ኢንጂነሪንግ ኣይቲ ማለት እዩ ብጣዕሚ ጽቡቕ ኦኬ ትግርኛ ገሪሙኒ ዘሎ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዝዓበኺ ትመስሊ ብጣዕሚ ጽቡቕ ትግርኛ ክትዛረቢ ካባይ ንላዕሊ ትዛረብ ኣለኺ ከም ዝበልኩኺ እዚ ናይ መጀመርያ ብትግርኛ ዝገበርኩ ኢንተርቪው ናይ መጀመርያ ግዜ እዩ እሞ ከመይ ከም ትኸውን ኣይፈለጥኩን ነይረ ግን ክንሪኦ ኢና እንግዲ ብጣዕሚ ጽቡቕ ካብዚ ንላዕሊ መቸም ዝኾነ ካልእ ሰብ ክዛረብ ኣይክእልን እዩ ናብ ኤአይ ክንምለስ artificial intelligence ወይ ሰብ ሰርሖ ብልሒ ኢና ክንብሎ ንኽእል ብትግርኛ እንታይ ዘጽንዕ ዓውዲ እዩ ማለተይ ሲ ቅድሚ ሕጂ ሰብ ወዲ ሰብ ካብ ዝፍጠርሲ ዝተፈላለዩ ማሽናት እንዳተጠቐመ መሳርሒታት ገዘ እዩ ስርሑ ደካይድ ነይሩ እዚ artificial intelligence ዝበሃል ግን ካብቶም ካልኦት ማሽናት እንታይ እዩ ዝፈልዮ እንታይ እዩ ፍልይ እቲ ካብቶም ካልኦት ማሽናት ዝፈልዮ ነገር እንታይ እዩ ሕጂ ንኣብነት እቲ ስልክኺ ገለ እንተሪእኽዮ ብስልክኺ ፎቶ ክትወስዲ ከለኺ ፎቶግራፍ ክትወስዲ ከለኺ ወላ ነቲ ፎቶ ይውሰድ እምበረይ ኣብቲ ፎቶ ውሽጢ እንታይ ከም ዘሎ ኣይርድኦን እዩ እቲ ስልኪ ምሽ እቲ ካልእ ወይ እቲ ኮምፒውተርኪ ወይ እቲ ስልክኺ ወይ እቲ ካልእ ማሽናት ዝኾነ ትጥቀምሉ ነገር ግን እዚ ናትና ሕጂ ንገብሮ ዘለና artificial intelligence ዝበሃል ስፔሻሊቲ እንታይ ክገብር እዩ ዝፍትን ሕጂ ናተይ እንታይ ኮምፒውተር ቪዥን ዝበሃል ስፔሻሊቲ እዩ ዘለዎ እንታይ ማለት ናይ ኮምፒውተር ርእይቶ ዝበሃል ትርኢት ናይ ኮምፒውተር ትርኢት ንበሎ ሕጂ ኮምፒውተር ትርኢት እንታይ ክገብር ፍትን ሓደ ምሳሌ ክህበኪ ዝኽእል እንታይ ሕጂ ፎቶ እንተወሲድኪ face recognition ዝበሃል ክስታይ ኣሎ face recognition ዝበሃል ስፔሻሊቲ ኣሎ ናይ ሰብ ምልላይ ከለሊ ዝፍትን ዓይነት ሶፍትዌር ማለት እዩ ሕጂ ኣብ ስልኪ ዝወሰድክዮ ፎቶ እንታይ መን እዮም ዘለው ኣብዚ ፎቶ እንታይ ዝግበር ዘሎ ሕጂ ምሳሌ ንሕና ክልቴና እስኺ ኢንተርቪው ትገብረን ኣለኺ ካልእ ሰብ እንተሪእዎ መን ኢንተርቪው ከም ዝገብር ዘሎ እንታይ ዓይነት ነገር ከም ንገብር ዘለና ካብለና ቁሩብ ክግምት ከማ ንኽእል እዩ ምሽ ኣብቲ ዘሎኪ ማሽን ግን ምንም ነገር ኣይፈልጥን እዩ እቲ ፎቶ እንታይ ከም ዘሎ ብዛዕባ እንታይ ከም ዝኾነ ገለ ኣይፈልጥን እዩ ሰባት ግን ከምዚ ክፈልጡ ይኽእሉ እዮም ተዘይፈሊጦም ከማን ክግምቱ ይኽእሉ እዮም እሞ artificial intelligence እንታይ ክገብር ዝፍትን ዘሎ ስፔሻሊቲ እቲኦም ማሽናት ከም ናይ ሰባት ወይ ካብ ሰባት ዝበልጽ ከማን ክርድኦም ምእንታን እቲ ዘለዎም ኣብ ዓለም ዘሎ ዴታ ኣብ ዓለም ዘሎ እቲ ከም ዝበልናዮ ስእልታት ወይ ካልእ ዘረባ ወይ ጽሑፍ
انتي بزعبا انتي كم زخون انتي خم زقبر كردو زقبرو زفتنو عينة سبيشالتي اوكي سلازي لك كم سب كحسب زخل وين ناي سب حنقول زي مساسلتي تي كم سب ترايكي يكونا حدا سبات كاب سب زبالة عينة انتي intelligence تاينا خنولو بالحي كاب سب زبالة عينة بالحي كنبرو زفتنو عينة سبات سبيشالتيز قالو سوبر انتليجنس بحال ناتيجن كم عينة سراح يكون نسرح ويكاني كابسب زبالة عينة تكونه حدا استوسنا نجارات انت رأيه حج مثالي medical imaging بحال سبيشالتي قالو medical imaging تقبل زفتن زهونا استفل عليه بزح سئلتات انتلوكي ناي حج مثالي ناي قربات حمام ويناي اكس راي جلز وسد سئلتات قالو مش حدا سبات بزح دكتورات بزح عامتات مستمحرو انت عينت حمام كم زلو نتسري تراريهم كفلت أخو اليوم ويك diagnose كجبر خو اليوم حجي ماشينات كم كجبر خلو عينت ماشين كنسرح نخلين دينا الكي تحتي كم specifically كم عينت ماشين كتسرحي تخلي السوقن لك هم نايسب عينت بالحي كيكون زلو كم ناي دكتور حدا عينت دكتور استمهروا نجار بالحوز نبرو مش مستفل عليه عينة انتاو قول انتاينا خنبرو بتغنية قول انتاو زبال شتو وي علامة استفل عليه عينة علامة وزلو اب artificial intelligence اوكي اتسرار حقوق خمي مالتي انا ناي تعنا دحر بايت عندي زلني حدا حنقول نايسب حدا حبريتا نوسان ويك نجبر ملس مهابو حبريتا يأكد بدحري نوع بروسيس قبره ويا مسرحه بدحري يقع جبر ملسي وي فيدباك وي رياكشن يهب أبناتكم كخميو تمساسا لديون تايو سلام تخطاتلتي تلفزيون إريسات بفلاي دما تخطاتلتي مدام معزر كميك أنيهم تلفزيون إريسات أبز حلف عمد أمدباتا عبيت سلز جبرت إريسات Entertainment and Education زبل حدش شانل كفيتالا أبز حدش شانل دما كلهم ناي تمرتن مزنقع المدبات حيزنا لكم كنقربينا كابلو مجميرو مدب معزر أبز حدش شانل كتفنو مهانا كنحبركم ندلي سلازي مدباتنا أبز حدش شانل بقصالن مكتتال سابسكرايب كتقبرو بخبري نعدمكم نافتوتكم شير مقبار يترسعو بتوسخي حدست مدبات كنسرح كلنا حبريتا متان كمتصكم نايك أجل ملكت طوقو رئيتكم من حسابكم اندما نعبيتنا أزيو أقداسي إمو كومنت مصحف أي تحمقو سناي مكتتال أمناتنا زتفل عليه عينة كستا انتاينا خنبلو approach قالو حجي بالتعامي popular زهون انتايو machine learning زبهال بزح أب تي وأب نيوز وقالنت أب زينان تاريخيو بزعو يوم بزح حسابات نزارو machine learning انتاي مالتيو أب اتي أب عالم وش تزلو حبريتا ويتكتا مهريو اتي ماشين كم مهاروز تداليو نجار تهبيو دحارين عو أصنعو قال انتاو وساني ينبرو وي قال pattern يرئي مالتيو pattern recognition زبهال فيل دالو حجي كم خبر زدالي عينت انتاو كم حدا سبيشالتي ماشين ليرنينج زبهال سبيشالتي كم زيوم سبات كم زمهارو غيرنا نتي ماشين كاني كم مهار نفتنا له عينت سبيشالتي كاله سبيشالتي خاني نت ماشين كم مهار كيكونه نحنا نفلطو يوم سبات زفلطو حقتات ወይ ከመይ ገለ ነገር ከም ዝግበር ቅድሚት መምሃሩ ፕሮግራም ንገብሮ ስለዚህ እቲ ማሽን ኣይምሃርን እዩ ንባዕሉ ማለት እዩ እቲ ንሕና ነፈልጦ ነቲ ማሽን ጥራይ ንነግሮ እሱ ኻኒ ካለ ዓይነት ስፔሻሊቲ ሕጂ ምሳሌ ኤክስፐርት ሲስተምስ ዝበሃል ናይ ቀደም ስፔሻሊቲ እሱ ሕጂ ብዙሕ ፖፑላር ኣይኮነን ወይ ከኣኒ እንታይ ካለ ረሲዕ እዩ ካለ ሽም ኣለዎ እሱ ወይ ሎጂክ تسخط تفلتيو لوجيك تفلتيو حقتات تمهريو نتي ماشين نعو بروجرام تقابريو بو مسارات كل نجار زقابرو نجار بو سرح مالتيو تناي حجي بوبيلار زهونا نجار قال انتاو لوجيك قال منم نجار ايت نجريو يا ماشين تي تهبيو نجار زهونا تي حجي مثالي ناي سب من اللاي ناي فيس ريكوجنيشن امنت نعون ترينايو انت اخذت قابري
نتي ماشين انتاي تهبيو بزح سئلتات ناي بزح سبات سئلتات كم عب استفلالي بوتا قلا زخونو سبات ترئيو دحاري مساعد اتي سئلي من كم زخونه اي ناي سب كم زخونه مستشم نت ماشين تهبيو مالتي دحارا مود داتا بزح غزي كم زي عينت مثالي كم زي عينت examples مسرعيات ماشين كمي سب من لاي كم زخقل يمهار نبعلو مالتي السو ماشين ليرنينج زبحال عينت تكنيك أما بزوحات تكنيكات حجي زلونا artificial intelligence كمو عينتيو ab machine learning machine learning هو سلازي تي أسرار حوسي كابت زكبو حبريتا نعو مسرحو machine learning كابتي زعزوبو نجرات زمهار مالتي من مسسالات على اللي بعلوس يمهارالو مالتي أمنتي عودتات ويا أمنتي عينتات سراحيو إنا خنا قلقللو نخد أزي artificial intelligence بحفشة بزح كل وقت اللي نديو قال خاصة دستي عيناتهم أنا زفتون عينات صبوق زبلون صبوق زبلون عينات أنت أخذت ليه قلقلوت قالو أقلقلوت قالو تي صبوق إلى كحسبو زغل أنتاو حجي مثالي تهنا عملت هابكو خيك قدم بزعبا نايت عنا كنا زارب كلنا هذا حمام كم أنت عينت حمام كم زلوكي diagnosis مقبرة بزح جزء بتعني بزح جنزبي زوسرة بيتي بسرعات يدلي بزح جنزبي يدلي قال ملا حجي مثالي جن مثالي نايم حاليا مثلا نقابل نتكول على كم زملكو كله دوالي ننزل أمو حجي بس الكخيط راي حجي نقابلنت ناي قربة كانسر وي كالا عينت حمام تلوكي وي اب هوسبيتال كيتكي زخلو مسارات زي بلو زخلو ريسورسز زي بلو وتاك نبر خالي مش حجي نبعلي خي دايجنوز كتقابلين تداليخي وي كأني أوز عايزالو وياب كالا بوتا بروحو متازالو دكتور كريكين تداليو من البات سئلي وسيدكي نت سئلي بروسس غيرو بعلو تي حمام ديو وينس ايكونن إلو بعلو كنغركي سوفتوير كنبر خالي سب of course سب supervise كجبرو لو جن كمو عينت أقلقلوت كنبر خاليو كم أنتو خيوم بزح سبات أب هوسبيتال كخدو زي كلو أب روحو بوتاز نبرو سبات كلامنا نعتاتهم كتأمون زخ العينات سوفتوير كخونه خاليو مالتيو مش أب حرشان مساعدنا أبنت حجي زتكملوا سبات كالو أب رواندا حجي أجري تهاوز بحال هذا ستارت اب رسي أيو agri AI or something رسي أيو حجي ناتي استخلوا إخلي حمام على ووديو ويس يبلون إلو كنا جروم زخل عينات سوفتوير على بسلكم سئلين داوسادو كريو زخلوا عينات كموتات سبات نخموتات نجار زجابرلو سبات على كلا نجار كأني من تايت كملو عندنا أنا مجمرة زتكملو نجارات منجستات لمن تكملو درون نوجه نكوينات نمجقوان حجي مثالي سلامة يسالف كجبار كلو على أمريكا سلامة يسالف كجبار كلو من كم زخونة عبد سلامة يسالف نمفلات حجاب أمريكا زخونة مثال زخونة عملنا تارو حجي دحك أنمي حموش تعمد ديو قالة بزح تسألم تساوات على أمريكا سلامة يسالف كيرون ميرا سلامة يسالف بس قبرو تقوم بوليسات فيس recognition وين يسمى لله software تتجيرهم تتقيمهم من عبد السلام يسف كم زلوا فريدهم دحري نعوريهم نتي social media accountهم رخيبهم نعتاتهم تراي نمجقوان ما تارجت نمجوار كمو عينت نجار تتقيمهم الله كمو عينت كأني السو نسوات تتقم نجار أي مثلاً مو أنا بأمريكا وشتي نخمو عينت كيت نخمو عينت نجار كيت كملو بزح حقتات يوزعلو باني قبرو ولا ناي face recognition software. سلازي أزيو بزح دخانة معلا إزلوا قال نتصبق تكمل هلو قال خا حماق ربح تكمل هلو أبتن إسكينز أنا حكي خملسنا أبنا حكمنا أبنا يحرشة كم سبب زي بلوس بعلوتي ماشين ويت بروجرام يلاليوتي تأجمعت كتب لنا أنا حكي قن معرخ ندي لك عنات ناتوتي accuracy
معرخ ندي كن آمنو نخيل ديناتي ماشين ذهبنا السو تاكالة شجر كاني it depends أتي ملسي كم يكون لكسي عبت حدا نجارات تبو accuracy كنا برايك إلنيو عبت حجم سري عم ناتي صراحة انتهار إيه عم ناي face recognition انت هيكي ناي سب ناي من اللي مالتيو software أنا تي أحنت مع زين تارينا انتي صنعت غيرنا شحن 2018 شحن عسرت شمونتا مالتيو شو زوز صنع ريبورت نيرونا صنعتي شو زوز ريبورت نيرونا انتارينا زي artificial intelligence ناي سبزاللي عينة artificial intelligence software كاب سلسة كومبانيات رينا ناي مايكروسوفت فيس بلاس نا اي بي ام زبال عبيتي زهونو مالتيو نسب زشطوو سوفتوير مالت كتقاملو انت داليخي ገንዘብ ከፊል كتقاملو عينت سوفتوير مالتيو ابو زالو اب عالم وشتي سبب بزح سبات تقاملو زالو سوفتوير اما على زو عالم مالتيو ابا او اب ناي ريسيرش قال لك يكون او كوميرشال زونه حجي نعو اب اتي accuracy كان زبالكيو انت بتبرينيا زبال accuracy لكعنت او لكعنتو كما يغيرو اب كل سب يسرح ديو وينس اب توسنا عينت سبات طرايو يسرح إلا كان حتى تكلنا أتي انت رخيبنا مالتيو أب صعدو زبالو أودات هون كارلو تبو غيرو يسرح جن أب سلمتي أنستي كتسأل ما كالله خاني زبالت كتسأل ما كالله زبالت error يقابل مالتيو أيسرحني حجي حبر قربة اندات لما خيد كلوس زعادي جيجا especially نانستي اتي exactly اتي قربة كتسلم كالو اتي زجيجا خاني ندعبه يخيد ترديكي مو حجي جن زي اتوم سبعة اب زعادين كم زبالو خيج امبوليسات قال لخ انا كل يوم زتقاملو حجي اب ديترويت زبحال اب امريكا اب ديترويت زبحال بوتا كتما حدا سبعي بخمسة عينت سوفتوير تتقيمهم بجيجا حيزومو بوليس حدا حتى فتحوا جن حسابيو نخن دي سبات كم زي بجيجا كتحزي عين تخليو عينت جزيو زالو حجي مالتيو جن كأني بزوح جيجا زقب كجبر تخل عينت سوفتويريو جن السخ كأني صبو غيرو يسرحوا الكين تأمينكي كي حسابكي نو اب كل بوتا نتطقمكي كي حسابكي تي زبلكن زي بلكن امينكي كتقاملو تخيلي اسو خاني حداغኛ ነገር ስለዚህ ወላ ንሁሉ ነገር ክትቀመልዮ ከለኺ ወላ ንሕርሻ ወላ ንሕክምና ወይ ነገር ክትቀመሉ ከለኺ ምስቲኦም ኤክስፐርትስ ጽቡቅ ጌርኪ እንዳሰራሕኪ አናላይዝ እንዳገበርኪ ክትቀመሉ ዘለኪ አይነት ቴክኖሎጂ ስኢሉ ጽቡቅ ጌሩ ይሰርሕዩ ኢልኪ analyze كيجبركي سئلكي تزبلكن زي بلكن كتعمليو زلوكي عين التكنولوجيا يكون ግን ስለምንታዩ እቲ ዝበልክዮ መጽናዕቲሲ ኣብ ጻዓዱን ኣብ ጸለምቲ ሰባትን ዝተፈላልዩ ውጽኢት ሂቡ ከምንታዩ ከም ኮንኪሉ نحنا نعو analyze يجبرناهم ግን ክንርኢ ከለና ሕጂ ምሳሌ እቲ ከም ዝበልኩኺ ከመይ ጌርኪ ኸ ተምህርዮ ነዚ ማሽን ከመይ ጌሩ ክሰርሕ ከም ዘለዎ ብዙሕ ዓይነት ስእልታት تهبيو مست سئلتات عيناي لك عيناي جيجا كم زخونة يمهر مالتيو بس بزح سئلتات مثالي كتبيو كلخي حجي زي مبزحتو انت عينات سئلتات يوم زتقامو اب انترنت زلو سئليون زتقامو اب انترنت منيو كم نفلتو منيو بزح انترنت اكسس زلو سألمتي يكونون ولا اب امريكان تخوينكي ولا اب واتساي امريكا او افريكا تي انترنت اكسس بزح حساب يبلون ولا اب امريكا خماني ابتي صلمتي زنبرلو بوتا اتي اكسس كم ناي صعدا يكونن امو اتي ناي اب عالم وشت نريو انيكواليتي انتي مالتو انيكواليتي بتغرينيا راسيو جي زي معرنت وي زي اكزاكتلي اب عالم نريو زي معرنت وي تي زي فحتاوي زي كونه نغرات اب artificial intelligence كاني ابو نريو كله اب تي تكنولوجي نريو نغرات اب عالم وشت نريو نغرات امو حجي اب انترنت بزح اكسس يبلون سبات نعاتاتهم
ስለዚህ እቲ ኣባይታ ዘሎ ወይ ኣብቲ ሕብረተሰብ ዘሎ ዘይፍትሓውነት ንሱ ድንፀባረቕ ኣብቲ ቴክኖሎጂ እውን ማለት እዩ أوه. اوكي حجي مو اتيوم تريوم سبات اب انترنت ناتاتهم سئلي تريوم سبات مبزحتهم صعدوا سباتهم صلمت سبات يكونوا ناي صلمت سبات سلتات بزح يلن ابت تريننج داتا مالتي ابت 90 artificial intelligence software زمهارلو كمهارلو ز تهبيو داتا بزح صلمت يلون نعوز سلازي اموداتا تي اب صلمت زي يسرح عين التكنولوجي تسرحي مالتي اوكي سلازي بجيجا او اب جيجا معلا انت تطقمنا لوسي الوتاو صعبين كله خلينا ابنت كم زبلكيو بجيجا زي نسو تسب كحزو خيلو ميلكيو لخي سلازي بزح كال غوناو صعبينات وي الوتاوي كال مسايك باكي الحج خاني اب كاب جوجل زوات اخلو مخنيات انتي نيرو زغونه ريبورت صحيفتا زغونه مصنعتي صحيفتا بيبر ساينتيفيك بيبر بتغني انت هم صباحل ندي مصنعتي خنبلو نخل او زغونه مصنعتاوي ورقه امو زغونه مصنعتاوي ورقه بزعبا ناي قوانقوا تكنولوجي صحيفتا إذا قوانقوا تكنولوجي انتي اتي حجي زارب زنبركو بزعبا ناي كمبيوتر فيجن وي سبيسيفيكلي تي ناي سب من لاي زفتن عين التكنولوجي نيرو مش حجي خاني تي اتكاله صحافنايو بزعبا ناي قوانقوا تكنولوجي نيرو ناي قوانقوا تكنولوجي مالت بزح عينات تكنولوجي አሉ حجي مثالي نمترغوام ካብ ትግርኛ ንኻለ ቋንቋ ወይ ካብ ሓደ ቋንቋ ንኻለ ቋንቋ ክትርጉሚ እንተደልኺ እቲ ማሽን ክትርጉም ክኽእል እንተደልኺ language technology ዝበሃል እሱ language technology ዝበሃል ወይ ስታፍ እቲ art ሕጂ ንምሳሌ ግጥም ገለ ክትጽሕፊ እንተደልኺ ብትግርኛ ማሽን ክትጽሕፍ እንተደልዩ እሱን language technology ይበሃል እሞ ከተምህርዮ ትኽእል ኢኺ ብዙሕ ከምኡ ዓይነት ዝተፈላለዩ ግጥምታት ሪኡ بزخونه عينت artist style كتصحف كموتات يوم كجبرو زفتنو زلوا سبات أمو إذا خمسة عينت تكنولوجي حجي زلوا نبزوح نجار تكملوا زلوا تكنولوجي أنت عينت حما نجار نسب كمت خليو منيوم نتاعم منيوم نمانيو زتأكم نمانيو بزي عينت تكنولوجي زتأكم منيو زقودا إلنا كمو عينت صنعت صحيفنا مالتيو حجي هذا ذهبنا يو مثالي كتب لي تخيلي لهم بتقولي أبنت هذا ذهبنا يو أبنت انتايو هذا ذهبنا يو أبنت انتاي نيرو هذا بالستين زلوا ودي ك أب فيسبوك انتايلو تصحيفو good morning دحر حديركم دو good morning إلو تصحيفو اتي فيسبوك كترجمو كله automatically كترجم كله انتايلو ترجموه بعربية أو خم إلو صحيفو good morning ناي Palestinian عربية مالتشو ناب إنجليزي ناب Hebrew ديو ناب إنجليزي رسعيو أبو ترانز كستاي كترجمو كله attack them إلو ترجموه على فيسبوك مالتشو إسو good morning إلو صحيفو attack them exactly أطفوهم كستاي جبروهم أوه خمو تحارتهم بوليسات اليوم نعو خمان حزومو أي قتلون قال دحري قديفومو نتي كستاي مسرعيو نتي ترجم نتي مجمرز حفو مسرعيو كن حسابيو إذا خمسة عينات جيجا زمت عينات تكنولوجي ببزحي سوات كتكملو كله أبز خونه نجار كتكملو كله كم زي عينات شجر بزح كم تزخلي ومالك اوكي سلازي بلكع زي مصنعتي زي مسجبركي ناي جوجل داي مسمى مع تفكيرو انتايو سيعيبو سلامنتايو جوجل كم عينت وسانه وسينو بدحريو ناتكم مسواق سيعيبو بزح حكات عيوي كونتروفيرشال كوينو نيرو تقولي بلكع أجمتاي شو زجمرة نجار يكونن شو أنا خمس مثلاً مخنيات كيروم زود سنيوم برز مثلاً كأني أوها معنا بجوجل شجر كنيت شجر ينيرو حجينا أبنت شو عكابي كم عينت صحف مصحفنا بزعبا ناي قوانقوا تكنولوجي كنزارب كلنا هذا مس هذا سبعي كم قال كزاربو كلو جوجل ترانزليت تقرينيا خمان يبلكومن نا أفريقيا قوانقوا تات من أب ترانزليت يلان أب جوجل نا أفريقيا بزو حيت أكمليو كمس نداركو مس أتوم ككاتا
قدميو خاني انستي اللوان نمنتايخم انستي زيت قطرو صلمتي اللون قال خمو سلا كمو عينت زربا سلا زغبر زنبركو بتعمي ايفتوني يوم نيرم بزح حسابات اوزرلو امو عمود اتا نزيا مصنعت كغبر كلخم مس محاستي مستيوم كالوت مساي سرح حسابات مالتي شعو مجمريا انتايلون ناتي كستاي publish كتغبريو ايتكديني خيلومني نوي نات كيشم كتوصيو لكي نايتو اب جوجل زسرح حسابات الشم ابزي ورقت كنكون يبلون وي كاني نت ورقت نبعلو كتوصيو لكي انا خاني نمنتاي انت عينت بروسس تطقمكم يهون كم زغبري تبلوني زلخم نمصاي غزي خاني اتيوم ناتي مساي زسرح حسابات كاني كمي غيروم يوم كم زي عينت صنعت كغبرو زخلو كم دلايكم نازي نجار عيتقبلوا خطولنا انتخيلكم نت بروسس كي نجاركمنا تي نحنا نفلت أو بروسس تختلنا عزي بزحنا تي نحنا قبروا واستباهلنا نجار غيرنا تي كريو زقبوا سبات لي أمو دحانيو كتصحفوا تخليهم إلومنا حليفنا تقولوا كن حرفوا زنبرنا نجارات حليفنا نازحفنا يو أمو كم دلايكم حجينا زي أخم حراي لهم انتجاره دحر حجز كاني كم كتبلوني تخلوا يهم مو انتاي بروسس غيركم يهم كم زبالكوني مو كنزرار بالونا سو حراين تلكمني اوكي كم كوصوين ناتيشن ابتي ورقت اي غبروني قال مالي ساتهم كاني نويلو مو اب ماكل اب عرفتي كلخو شعن نتي ايميلي قال ملا هاتفيهم كو ديسكونكت غيرومني resign بعلايا وصعي لومني of course بعلايا كونكو زوصاخو هجيب كل ساو كم زفلطو تسفا غبر ساتو ماباري رومني ومنبر بعلايا وصاخو كمو تات تجميرو مالتو دحريو خاني ازي صنعات صبوق غيرو ماي غبرون غلملا كمزي چغرالو خمزي چغر يالو እንዳበሉ ካኒ ብዙሕ ነገራት ተዛሪቦም ቲኦም ካልኦት ሰባት ኣብናተይ ስፔሻሊቲ ዘለው ሰባት ካኒ ዝጽቡቅ ጽንዓቱ ከምዚ ክብሉ የብሎ ምን ጋሌሎም ኣብቲ ኮንፈረንስ ከማን ሕጂ ወጽዩሎ ናትና ፔፐር እሞ ንምንታይም ከምዚ ወሲኖም ከንዝበልኩኺ ኣና ይፈልጥኒ እንታይ ከምዚ ሓስቡ ክነግረካ ይክእልኒ ግን ኣና ዝመስለኒ እንታዩ ከምዝበልኩኺ ካብ መጀመርያ ከምዚ ዓይነት ዘረባ ስለዝነበረኒ እሱ ኣይፈትዎን ነይሮም ብዙሕ ሰባት ብዛዕባ ሓደ ሰባት ኣብ ላዕሊ ዘለው ስልጣን ዘለዎም ሰባት ማለት እዩ ብዛዕባ ኮምፕሌን ይገብሩ ነይሮም ካልኣይ ነገር ከኣኒ እዚ ዝበልኩኺ ዓይነት ናይ ቋንቋ ቴክኖሎጂ ኣብ ብዙሕ ገንዘብ ኢንቨስት ዝገብሩሉ ዓይነት ቴክኖሎጂ እና ኣብ ናይ ጉግል ዝሰርሕዎ ነገራት ኣብ መብዛሕቱ ከምዚ ዓይነት ቴክኖሎጂ ዝጥቀም ነገራት ሕጂ ምሳሌ ሰርች ጉግል ሰርች እንተ ኸይድኪ ከምዚ ዓይነት ቴክኖሎጂ ያለዎም ከምዚ በልኩኺ ጉግል ትራንስሌት ወይ ካለ ከማን ዜን እዚ ኣውቶ ኮሬክት ገለ ኣሎ ናይ ኢሜል ሕጂ ባዕልኺ ከምዚ ኢሜል ክትጽሕፊ ከለኺ ብእንግሊዘኛ كم زبالكوهي بأمناي تقرينيا منهم كم زعينات كستايا باللومن كم زعين تكنولوجيا باللومن حدا زصحافنا يواب تيوار أتكاخم نستوسنا قوانقواتات راي زتقم تكنولوجيو كم أصلا زخونا استوسنا سبات رايهم زتقموا لوزي تكنولوجي إلنا زحيفنا لنا موساتهم بزوح كم زعينات investments لازالوهم انت عينت حدا كم زخيل زصحف سبع يدلنيهم مش مو كم يوز مثلا يعني يقرمي ناي بحكي تزوسد كي وسانه ناي بحكي عبو وسانيو نبوزحات سباتهم كتصلو هيلكي خبت زغبركيو نبعلوتي تريو ادلواتات زغبرو فلليات ويتي مالتنا كله بمعرزي ساتف عينت اسرار حتى تنقفيو سلازنبركي يلكني كم انت يجنزب الجس إذا خمسة عينت زيت عادي ويك determined مخاندينا هنقول committed مهندسي كم انت يو كابت عباب ياخديو ولا سدتنيا كوين كذا سدتنيا مخان وكله هم سوتات أجور أورجانيك فلاكسيد إيج كنترول أجور أورجانيك فلاكسيد إيج كنترول كابنتاتي إره باميا ملخويا بلاك جامايكان زيتي زسرح كوينو بلوتسو كبرو كاب كلهم عينتات نازرتي كبعات سلازي سرحيو نيسران 4 ساعات تأقرنا كي سبابره ساد زبالة كرتي كام زهلو يقبر نتأقرنا كام مبي يقلقلون كاب مرقاف في كالخلن ازي نتأقرنا شايني وي انت ابارغي زهب زيتي ادمن صوتان زي فالخوينو كاب زخونة كيميكالات نتايو فريات أجور كله أبعد إنجليزي سراح
أبدوكانكم كشتون كتكفافلون مستدليو بزي تتقيسو زلو ويب سايتنان تليفونان كترخبونا تخونو كمون أف كلنا حبشان أفرون دكوانات كترخبو تخوليهم أتي أب هيوتكي تريو نجر حدا جزء بزح جزء استفلا على استراتيجي فتينا رجع حجة أب صراحة أب مجمع أب أمريكا كأتو كله أب بيت مرتي خير كله أتي مجمع ممهرة زرع أخونا كيمستري تمرتي كلاس آتي حجي أبز عدي كستالهم استفلا على level عليهم standard honors college level جلز بحال استفلا على عينة level عليهم level انتاز بحال درجاتات هاللو درجاتات انتي مسلكي كلتا شجر علوني حدا ناي إنجليزية قال كتقام عددني قال أيجن እቲ ናይ ትግርኛን ናይ ኣምሓርኛን ቃላት ሓደ ክኸውን ከሎ እዚ ናይ ትግርኛ ናይ ኣምሓርኛ ኢለ ሓስብ ሕጂ ደረጃ በኣምሓርኛውን ደረጃ ዝበሃል ኦኬ እሞ ዝተፈላለዩ ዓይነት ደረጃታት ኣለዎም እቲ ቀሊል ዝበሃልን እቲ ከቢድ ዝበሃልን ማለት እዩ ሕጂ ካብ ስታንዳርድስ ናብ ኮሌጅ ሌቭል እዩ ዝኸይድ ካብ ስታንዳርድስ ጀሚሩ ናብ ኮሌጅ ሌቭል ስታንዳርድስ ኦነርስ ኮሌጅ ሌቭል ዝበሃል ኣለዎ ሕጂ ኣብቲ ናይ ኬሚስትሪ ክላስ ኣነ ከዓኒ እቲ ፍልልዩ እንታይ ዓይነት እዚ ኩሉ ደረጃታት እንታይ ዓይነት ፍልልዩ ከም ዘለዎ ኣይፈልጥን ነይረ እሞ ምስ ኣተኹ ኣብቲ ናይ ኬሚስትሪ ክላሰይ እቲ መምህር እንታይ ከም ዝመሃሩ እቲ ዝመፅእ ዓመት እንታይ ካቨር ከም ዝገብሩ ገለ ነጊርዎም ሕጂ ምስ ወዳ ኣነ እንታይ ለዩ ኣነ እዚ ኣብ ኣየርላንድ ከለኹ ዝተማሃርኩ ስለ ዝኾነ ኣብቲ ዝቕፅል ደረጃ ክኸይድ ይኽእል ደ ኢለዮ እንታይ ሉኒ መጀመሪያ ብእንግሊዝኛ ክነግረኪ ድሓር ብትግርኛ እንታይ ሉ he said I have met so many people like you who come from other countries and they think they can take the hardest classes here if you took the exam these people take you would fail እንታይ ማለት ኣነ ከማኺ ካብ ካልእ ዓዲ መፅኦም ኣብዚ ዓዲ ti ከቢድ ዝተባሃለ ክላስ ክወስዱ ዝደልዩ ብዙሕ ሰባት ከማኺ ርኤ እሞ እዚኣቶም ዝፍተንዎ ፈተና ተትወስዲ ክትወድቕኪ ኢሉኒ ዘይፈልጠኒ ሰብኣይ እንታይ መን ከም ዝኾንኩ ዘይፈልጥ እንታይ ከም ዝተማሃርኩ እንታይ ዓይነት ብልሂ ወይ እንታይ ዓይነት ክእለት ከም ዘለዎኒ ዘይፈልጥ ሰብኣይ ከምኡለኒ መጀመርያ መዓልቲ እዚ ናይ መጀመርያ መዓልቲ ኣብ ኣሜሪካ ምስ መጻኹ ድሕሪ ስደት ማለት እዩ መጀመርያ ጓል 15 ዓመት ከለኹ ካብ ኣዲስ ኣበባ ወፂ በሃንደበት ውግእ ስለ ዝነበረ ግዜ ኩናት ናይ ኣብቲ ግዜ ኩናት ከሎ ካልኣይ ንበይነ ኣብ ኣየርላንድ ኮይና ኣደይ ኣብ ዝነራ ንበይነ ድሓረይ ኣብ መወዳእታ ብሓንሳብ ኮይና ከምኡ ኮይና መጀመርያ መዓልቲ ኣብዚ ዓዲ ቤት ትምህርቲ ክኸይድ ከለኹ ከምዚ ኣጋጢሙኒ ድሓሪ ኩሎም እቲኦም ብዙሓት መምህራን ከምኡ ነይሮም በቃ ከምዚ እቲ መጀመርያ ከምዚ ነይሩ ብዙሓት ካልኦት ሓደ ሰብኣይ ናይ ፊዚክስ ሰብኣይ ከማነይ ሕጂ ምሳሌ ንኣብነት ኣብ ፊዚክስ ከለኹ ናተይ ነጥቢ ካብቲኦም ካልኦት ነጥቢ ዝበለፀ ነጥቢ ነይሩ ኣውፅእ ኣብ ናይ ፊዚክስ ክላሰይ እሞ ድሓሪ ኣብቲ ዝቕፅል ደረጃ እቲኦም ኩሎም ክኸዱ ዝኽእሉ ሰባት ኣብቲ ናተይ ክላስ ዝነበሩ ሰባት እዮም እቲ መምህር ግን ንዓኺ ኣብቲ ናይ ዝቕፅል ደረጃ ንምኻድ ክኸብደክዩ ክበዝሓክዩ ክብርትዐክዩ ኢሉኒ ኣነ ኸዓኒ ኣነ ናተይ ነጥቢ ካብዚኦም ኩሎም ሰባት ዝበለፀ እንተኮይኑ ከመይ ገይሩ ንዓይ ዝብርትዐኒ ንዓታቶም ከመይ ገይሩ ይዘብርትዖም በቃ ምንም ኣይተረድኣንን ንምንታይም እዚኦም ሰባት ከምዚ ዘሳእዩኒ ዘለዉ ነደይ ከይደ ንምንታይም ከምዚ ዝገብሩኒ ገለ ክብላ ከለኹ ኣፍሪካውያን ከምዚ ከም ናትኪ ዓይነት ትምህርቲ ክመሃሩ ዝኽእሉ ኣይመስሎምን እዩ ገለ ኢላትኒ ኣነ ግን ጽቡቕ ገይሩ ኣይተረድኣንን ነይሩ ሽዑ ተረዲኡኪ ብዎ ከምዚ ዓይነት ብዙሕ ግዜ ከምዚ ዓይነት ከጋጥመኒ ከሎ ኣብ ቤት ትምህርቲ ከኣቱ ከለኹ ኣብ ስታንፈርድ ከምኡ ወይ ኣፍሪካውያን ብምዃንኪ ወይ ሰበይቲ ብምዃንኪ ወይ ገለ ብዙሕ ነገር ስለ ዝመፀለይ ኣብ መወዳእታ ኣብ ሓደ ግዜ ኣብ ጉግል ወይ ቅድሚኡ ክበፅሕ ከለኹ በቃ ኣኺሉኒ ነይሩ ከምዚ ዓይነት ነገር ማለት እዩ ከምኡ ዓይነት ሽግራት ኣሕሊፍኪ ኢኺ ማለት ከምኡ ዓይነት ሽግር ኣሕሊፈ ነይረ ስቕ ክብል ፈቲነ እንዳሰሓቅኩ ሰላም ገለ ክብሎም ፈቲነ ዘይፈተንኮ ነገር የለን ድሕሪ ክንደይ ዓመታት ማለት እዩ እንታይ ተማሂረ ክትዛረቢ ኣለኪ ከምዚ ንዓይ ክትገብሩኒ ኣይትኽእሉ ኢኹም ክትብልዮም ኣለኪ ወይ ካብ ኣነ ከምኡ እየ ሓሲበ ምክንያቱም ከምኡ ዓይነት ስራሕ ኣብ ከምኡ ዓይነት ኤንቫይሮንመንት ክኸውን ኣይደለኹም እንተዘይደልዩምኒ ኣይደልዩምኒ ኢለ እየ ሓሲበ
ስለዚህ ኣብ መስርሕ ናይ ዘጋጥመክ ዝነበረ ብድሆታት ይኺ ተማሂርክዮ ዝኸምዚ ዓይነት ቻሌንጅ ወይ ከዓ ፍግጣምነት ዝገጠመካ ነገር እቲኦም ከም ናትኪ ዓይነት ኦፖርቹኒቲ ዘይብሎም ሰባት ከዓ ትሪኦም ማለት እስኺ በጋጣሚ ገለ ነገር የጋጥመኪ ጽቡቕ ነገር ክትገብሪ ትኽእሊ ብዙሕ ሰባት ግን ከምኡ ዓይነት ነገራት ዘይጋጠሞም ሰባት ከዓ ይርኢ ኣለኹ ኣነ ያ ክንምለስ ኢና ዝናትኪ ተሞክሮ ዘጋጠመኪ ኣብ ዩኒቨርሲቲ ይኹን ድሕሪኡ ክንምለሶ ኢና ሕጂ ናብ ኤኣይ ክመልሰኪ ኣቐድሞ ኣቢልና ኣብ ጉግል ኢና ፀኒሕና ኣብ ጉግል ዝርአ ዝነበረ ኣድልዎ ድዩ ጌጋታት ወይ ማለት ናብ ሓደ ክፋል ሕብረተሰብ ጥራይ ዘተኮረ ዝግበር ዝነበረ መፅናዕትታት ብፍሉይ ትነቕፍዮ ከም ዝነበርኪ ነጊርክና ብሓፈሻ ግን ማለት መንግስታት ወይ ከዓ ቶም ፓወር ዘለዎም ስልጣን ዘለዎም ኣካላት ብዙሕ ናይ ሓበሬታ ፀጋታት ኣለዎም ብዙሕ ሓበሬታ ክረኽቡ ክእሉ እዮም በዚ ናይ ኤኣይ ወይ ብሓፈሻ ቴክኖሎጂ ተሓጊዞም ማለት እዩ እዚ ከምዚ ዓይነት ኩነታት ከም ውልቀ ሰብ ሕጂ ኣነ ክሪኦ ከለኹ ሲ ብመንገዲ ሞባይለይ ኩሉ ዓይነት ሓበሬታ ብማሕበራዊ መራኸቢ ሶሻል ሚድያ ብኩሉ መንገዲ ሲ ሓበሬታ ናተይ ክረኽቦ ክእሉ እዮም ቶም ክረኽቦ ዝደልዩ ኣካላት ስለዚ እዚ ሲ ማለት ሲ ጥቕሙ ዶ ይበዝሕ ወላ ጉድኣቱ ክንሻቐል ድዩ ዘለና ከም ሰባት ከመይ ኢና ክንሕዞ ዘለና እዚ ጉዳይ ናይ ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ዕላልና ምስ ዶክተር ትምኒት ቀጻሊ እዩ እዚ ቀዳማይ ክፋል እዩ ነይሩ ካልኣይ ክፋሉ ድሕሪ ሰሙን ኣብ መደብ ማእዘር በዚ ሰዓት ዝተኸታተሉ ክሳብ ሽዑ ግን ንኹላትኩም ሰላም ወሰናይ